الله خلقني وأبدع تكويني وزادني فخرا وجعلني فلسطيني وبث التحدي دما في شراييني ففجرت الثورة حجارة من الطين ورفعت رايات النصر اليقيني كتاب الله وسنة أشرف المرسلين صرخت بصوت الحق الدفيني وأشعلت النار تحت أرجلهم براكيني رفضت خضوع وانكسار جبيني وأبيت ألا أن أموت بشرف سيحييني في أمة قد نست بطولة المسلمين عمر بن الخطاب وصلاح الدين من تحت أزيز الرصاص أغني تحيا أمة الفتح وأبو عمار أعداء الله أبناء الخنازير أفسدوا وقلعوا أشجار الزيتون والتين وقتلوا الأطفال بوردة كالثعابين وقطعوا أشلاءهم بالحجارة والسكاكين واغتصبوا النساء في الميادين ودنسوا كتاب الله على المرأة الملايين أين أمة الإسلام؟ أين أمة الإسلام والمجاهدين؟ أين مخافطلة في قدس قد دنست بالصهاينة؟ برافو زقفي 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 الهديل.